بمنغست جرمن زمول نخلت عمت أب كتما وقرو مأخل تمزابلتي أب وحسنا مقبن كنك نسأناتن تقرط بمقبار اكسر حزت أنحت تكال قبار سناي تشايلد فند إلون تكال قبار سناي تسفى برهن بيتسبن هزاناتن أب مأخل تمزابلتن نبرتن كتما عدقرات تقرط غيرو محبر قطبا وصقامات حبرت سب أب مقلال عبي قدز نبرم تكالات يوم متحابري مأخل تمزابلتي كتما قرو أي تقبر سلاسي تسقاز أبن متحابري تمزابلت كتما عدقرات أي تفقر قبر مكايلن تستقبر حاجز بمنعد تتأنخيرو قصل تلابيوم قدمي تشايلد فند بمصوم هساناتنا قاب تمرت قوتهم يقريهم نيرم لازم تدلي نا قلوت بزبزا وزتز أمساسل نقرات يقالوا يوم نيرم تشايلد فند بس مساقن توم هسانات استفال على سلطانات ما استفال على أقروت مقرأ لازم تمرت الخطو غيرنا أي مالتي تشايلد فند قصل اللو إزل تزي قصيلو جن كم كتما وقرزو اللي تفانا قالي أو حدا كان ودق لنا مال عديتات كاب أبصرح خوعلا دوره زع مسلو نقدر نخساتفا بزح نقدر يسرح تمازال التصوير نسمع اللي حمسنا رأت الشيح تمازال تيملو في ختمة هاي تمازال هي قصرنا الحركين زي جزء خل اللوز ولا حسال متحابر سرحتنيا محبرة وجودين زوبا مبرق تقرأي أي تيمان تسفى مكايل تشايلد فند سجمات محبر سب أب مكلال زسرهم سرحتي بمنعد تتأنخيرو قصل تلابيوم أب هتساونتي أب نايدك أنستيو تفلاليو حجزات بمهاب بو سرحتون نا سرحهم صنيحهم ببوانو نا جمجمنا يوم صيناينا ابن حزبنا جيرمن حجز كايرت نيرو بناي كالي بروجكت مسرت غيركم كاندغنا ختموصو بتعمي تسفا نجبر أب تشايلد فند متحابريت كتما وقرو ويزورون برنش صبها متحابريت هاجراو تكال قبار سناي تسفا برهن بيتسبن هزاناتن ويزورو ديفورا دستان أب حزبي زلو سفح صقم من مقلال إذا سرح زنبره سرحتي نمقصل سقطي كم زغبرا أرقاقيتن أبز خلت عمت بعبي تخرتنا زنبره هساونت إنا توكيران سرح نيرنا نا تشايلد بروتكشن نا بلاس فود سيكوريتي ويدما وحسنا مقبن زي بأبزحات بصبق سرحت سريحنا إنا أفت محبرسة زخونه طبب تو ايدي بني خونتا تناورا ايفن تمحبرسو بعل تناورا ولا تلي تفانا قالون درجات ايدي بي تصقم مع رسو يتصقمنا يا ريهم مخيدم يوم هوبفلي تخالق ولا سبعله يهون غير بخالق بروجكت مصنعنا تسفا نغبر هزانات تكور غيرو اب مرح السدرا ان لا اب محبرسب تكور الغبره بروجكت ينيرو صقامات محبرسبنا زرايلو ነገር ነው نمفتح خلوت بروجكتات لكملصو أب تشايلد فند إثيوبيا بروجكت مانجر أيتسيساي ورقو أب تግራይ ዘሎ ህሉ ኩነታት أب ግምት ብምታው ቀጻሊ بخالي بروجكت እነቲ ህዝቢን ምሕጋዝ ከም ዝሰርሑ አረጋግጾም ትግራይ ክልል በተለይ በምስራቃዊ ዞን ውስጥ የተለያዩ የመልሶ ማልማት በተለይ በጦርነት የተጎዱ ማህበረሰብን ድጋፍ በማድረግ ስራ ጀምረናል ለጊዜው ቢጨርስም በሌሎች ፕሮጀክቶች እየቀጠለ ነው ያለው አብቀጻሊ ካልኦት ወረዳታት ክፈላት ማህበረሰብን በመውሳኽ በኻልእ ፕሮጀክት ሓገዝና አጣናኺርና ክንቀጽልና አሪ ወረዳዎችን ተጨማሪ ማህበረሰብ አሪ ወረዳዎችን ተጨማሪ ማህበረሰብ ዳርገን ለመድረስ እየተንቀሳቀስን ያለን